القبض على صانع محتوى امريكي من اصحاب البشره السوداء وترحيله لبلده وهو صاحبه، لا وكمان منعوهم من دخول مصر مره ثانيه، وده بعد ما حارس مقابر وادي الملوك في الاقصر شافهم بيصوروا فيديوهات بتسيء للاثر والحضاره المصريه بشكل عام. الحارس راح منعهم وسلمهم للشرطه عشان الشرطه تفحص الكاميرات والموبايلات اللي معاهم وتلاقي فيديوهات بتروج للافروسنترزم بشكل كبير. وكمان اكتشفوا ان نفس صانع المحتوى ده اتمنع من التصوير قبل كده في منطقه الاهرامات بسبب فيديوهات مسيئه وفيديوهات بتروج للافروسنتريك برضه. سوابق يعني. المهم ان الاجراء اللي اتخذ معاه انه اترحل على بلده بعد التحفظ على كل اللي معاه من مخالفات وهو صاحبته، وتم وضع اسمائهم على قوائم الممنوعين من دخول مصر، وده هيكون مصير اي حد يتشاف بيعمل اي حركه بس جوه مصر بتسيء لحضاره مصر او بتزور تاريخ مصر. وكمان اللي بيعمل كده من بره مصر احنا مش هنسكت لحد ما يزور مصر ويعمل كده، وهنتكلم في الموضوع لحد ما تبقى مصر ممنوعه على كل اللي روج لنظريه الافروسنتريك باي شكل من الاشكال. واي حد بيدعمها وجاي مصر او اعلن انه جاي مصر لانهم بيعلنوا وبيحبوا يعلنوا ويروجوا يعني لمجيتهم مصر، هنتكلم لحد ما نمنعه من دخول مصر. انا عملت اللي عليا وعملت الفيديو، اعمل انت اللي عليك ووصل الفيديو ده لغيرك بفولو ولايك وشير وصل على النبي.